كم من صداقات بقيت ناقصة في داخلي، وكم من وحدات كبرت في صمت، وكم من حب انطفأ. لو كنت تعلمين أنت وحدك لم تنقصي يا أمي، لم تبقي في طفولتي بل بقيت في داخلي. أنت أعمق ملجأ بقي لي، أنت أوفى ما بقي لي يا أمي. الإنسان كلما كبر لا يزداد بل ينقص، وحتى في وسط الزحام يبقى في داخله مكان موحش. وأنا بقيت هكذا صامتا بين الكلمات، ضائعا بين الوجوه، لكن الطريق إليك لم يمح أبدا. أنت حزن عمري الذي لا يهدأ، وأنت الضوء الذي لا يتغير في أيام المتعبة، في هذا العالم المليء بالألم والوجع والفراغ. أنت حقيقتي التي لا تهتز، وأنت حياتي يا أمي. في هذه الحياة التي يوزن فيها حتى الحب كنت دائما أقل مما ينبغي، ومنذ اليوم الذي فقدت فيه صوتك صار داخلي مساء لا يكتمل يا أمي. ولك لا أنسى رائحتك، اتجأت إلى الليالي ومن غير أن أنطق اسمك عدت إليك من أعماقي. في أكثر زوايا أحلامي صمتا أنت الضيفة الوحيدة التي تطرق بابي يا أمي. لو كان الأمر بيدي لصعدت إلى أعلى التلال ولصرخت في وجه الذين تبتلعهم عجلة الحياة، والذين يؤجلون العناق إلى الغد. أقول لهم لا تتأخروا، ففي يوم ما سيكون أكثر ما تبحثون عنه صوتا فقط، دفء، رائحة، ذلك السلام القديم حين تلامس يد كتفكم، ولن يعود شيء من ذلك. أمي أنت رحلتي، كبرت لكنني بقيت ناقصا.